شو هذا؟ هذا ربيع مسافر؟ والله ناشر صورته. ربيع، ربيع. بسم الله يا مقمارك، شو كلب، شو بدك ولا؟ هذا ربيع راح سافر وتركني لحالي وانا ما اخدم معه. لك ربيع معه ياكل لحتى يسافر؟ لك يا زلمة مش عم بمزح معك، شوف راح سافر، ها شوف طلع. طيب طول بالك طول بالك، وين جوالي؟ رح دق له شوفوا وين. الو، شلونك ولا جحش، وينها؟ بالشو يلا انقلع انقلع مع السلامة. شو عليكم بالشغل؟ عم يكذب علينا، عم يكذب علينا، انا بعرف انه مسافر، شفت الصورة هو نشرها على الفيس، انا شفتها هلا انه هو مسافر. طيب طول بالك طول بالك، هلا اذا عتبت العين واجا بكون بالشغل، اذا ما اجا بكون مسافر. ايوه طيب، وبركي كان مسافر وتركني انا لحالي هون؟ اذا مسافر بدي اسافرك معه. تمام، حتى لو هو ماله مسافر الي بتسفرني. هو من خلقته ولا هي اللي انا شغلك عم شغل فيني؟ على محمد نبي خليه. 2000 years later. يا لطيف، ابيع ابيع ابيع. بسم الله، لك شو بك يا مقمارك على هالنهار؟ شو بدك؟ لك شوف ربيع صار شيخ. لك شو صار شيخ؟ هذا شو فرجيني؟ الله اكبر. طيب وين ربيع؟ هو وينه هلا؟ ربيع جوا نايم ليكو. نايم؟ شلون صار شيخ وهو نايم؟ هو له خبر انه صار شيخ يعني؟ والله ما بعرف، بس انا شفته هاي نشيرة الصورة على حسابه على الفيسبوك. قوم قوم روح نادي له، قوم لشوف اخرتها معك ومعه. يلا اي قايم شوفوا، قايم فيق لك اياه. والله بطل ربيع وشيخ. وين صارت هاي؟ شوف يا ابي بعت لي خبر، شو بدك؟ شو لك ابني؟ قال الله هداك الحمد لله صاير شيخ. لك لا، هو ان شاء الله بندعي من الله سبحانه وتعالى انه يهدينا ويثبتنا وهاي، بس هدول الصور انا عم سويهم على البرنامج ونزلهم على حسابي على الفيس. يلا نروح نقلع من خيتي، نقلع اضرب بشكلك. والله ما بعرف شو. هات لصور ابي صورة هو ونايم وسوي له اياها على برنامج الذكاء الاصطناعي انه في مرة نايمة حد ورجيها لامي. امي امي يا امي على الصورة ما احلاها، تعالي شوفي ابي. حمودي ورجي. نايم نايم، ما إلك خبر مو نايم؟ إلي عم تخوني. سلم على الشهداء اللي معاك، سلم على كل.